السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في قناه ام ريم اسيل. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. واليوم ان شاء الله نشارك معكم هاد الطلبيه ديال الميني بسطيله بالدجاج واللوز. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، ودابا غادي نخليكم مع الطريقه والمقادير في نفس الوقت. وبسم الله على بركه الله. هنا عندي الدجاجه ديال 3 كيلو او 2 كيلو ونص على حساب اللي بغيتو نتوما. هنايا راه كنت شرملتها من قبل، خليتها مرقده في العطريه. هنا غادي نضيف عليها هنا كما كتشوفوا ضفت عليها واحد نص الحامضه مسيره. صافي هنا من بعد ما كنخليوها كترقد مزيان. شحال ما خليتوها كتجي لكم احسن. انا غادي نمر باش نشحر هاد الدجاج او نقليه. انا راه ما ضفتش الزيت، فقط التوابل. انا راني ضفت التوابل ديال البسطيله ديال الدجاج وسكنجبير والابزار والخرقوم البلدي. المهم التوابل ديال البسطيله ها نتوما. وهنا غادي نقلي مزيان هاد الدجاج الاول، وغادي نضيف عليه واحد البصله مشلضه او بصله محكوكه مقطعه قطع صغيره، وغادي نخليها طيب. انا ما غاديش نضيف يعني الزيت في الاول باش هكا كتشرب لينا مزيان دوك التوابل او القيمه اللي ضفنا للدجاج. وإلا بغيتو بالتفصيل اكثر راه كنت شاركت معكم قبل هاد الميني بسطيلات. صافي هنا راني ضفت هاد البصيله كما كتشوفوا راني طحنتها في الهاشوار. تقدروا تحكوها او ديروها يعني تقطعوها قطع صغارين بزاف. من احسن انكم ما تحكوهاش، تقطعوها رقيقه بزاف بحال هكا. صافي غادي نضيف هاد البصله، غنخليوهم يتشحروا واحد شي شويه، وغادي نضيف زيت الزيتون. انا في يعني في الاول ما كنضيفش الزيت يعني ديال الزيت العاديه نهائيا، كنضيف فقط زيت الزيتون حتى كيضيف يعني حتى كيطيب ليا الدجاج. من بعد كنصفيه وكنضيفو 2 كيلو ديال البصل وكنخليوه طيب. عاد ديك الساعه نقدروا نضيفوا الزيت العاديه. وصافي غادي نضيف واحد الربطه ديال القزبور المعدوس، وغادي نبلع على الدجاج حتى كيطيب مزيان. ومن بعد غادي على هذا المرق هنا راه ما غاديش نضيف الماء بزاف، غادي نضيف القليل فقط. الا كنتو غطيبوه يعني ما غاديش ديروا في الكوكوط تقدروا تضيفوا الماء. المهم انا ما غاديش نضيف الماء بزاف باش هكاك ما كتلقنيناش ديك المريقه بزاف. وغادي نضيف البصل. من بعد ما كنضيفوا البصل كنخليوه حتى يعني حتى كيتشرب مزيان ديك البصله كتذوب لينا. وغادي نضيف هنا انا غادي نضيف 4 أو 5 ديال البيضات على حساب الحجم ديال البيض ديالكم. هانتوما كما كتشوفوا هنا راه كنحاول انني ندير هكا بالموس باش هكا كتدخل فيه العطريه وكيجي لنا بنين داك الدجاج. وفاش غادي ديروا يعني البصله ديالكم فاش كتذوب ليكم غادي تضيفوا عليها السكر، وغادي تخليوها حتى كتوقف ليكم كتشرب ليكم الماء نهائيا، كتولي لكم معسله باش هكا كتجي لكم البسطيله ديالكم زوينه وما كتطلق لكمش الماء. المهم هنايا راه كنضيف زيت الزيتون كما قلت لكم، ما غاديش نضيف الزيت العادي، غنضيف فقط زيت الزيتون يعني حتى كيطيب لينا الدجاج وكنحيدو عاد باش كنضيفوا الزيت العاديه. صافي هنا غنحرك شويه وغادي نضيف القزبور المعنوس. وهنا عندي واحد شويه ديال القشور ديال الحامض مسير حتى هو غادي نديرو من الفوق. من بعد ملي كيطيب لينا الدجاج غادي نحيدوه، وغادي نحيدو حتى داك الحامض حتى هو. المهم بما ان الدجاجه وحده ما غاديش نضيف بزاف ديال الحامض باش هكا ما كيجيناش يعني المذاق ديال الحامض بزاف. صافي وغادي نخليوها حتى كطيب حتى كيبان لينا الدجاج ديالنا طاب. وغادي نحيدوه وغادي نصفيو وغادي نضيفوا البصل على ديك المرقه. وصافي هنا من بعد ما كيطيب لينا الدجاج كنحيدوه. هنا راني ضفت كما قلت لكم تقريبا 2 كيلو ديال البصل، وغادي نضيف عليه التوابل اللي ضفت في الاول مع الدجاج، وغادي نخليوها حتى تطيب مزيان. وغادي نضيفوا عليها البيض. وضروري ما كتخليو البصله ديالكم حتى كتوقف كما قلت لكم في الاول باش هكا ما كتلقوا ليكمش الماء. وهنا غادي نمر باش نقطع الورقه. عندي هنايا الورقه، عندي نص كيلو ديال الورقه يعني الدجاجه راه كدير لكم ديك نص كيلو وكيشيط منها على حساب البسطيلات اللي غديروا واش كيجيو عامرين بزاف. المهم انا كيجيو عامرين، هنا نص كيلو راه كيشيط لي منها. هانتوما بهذه الطريقه كنقطع مثلثات. صافي هنا غنقطع الورقه وغادي نديرها في واحد البلاستيك الغذائي باش هكا ما كتنشفش معنا. وهنا كنكون وجدت اللوز اللي يعني كنقشرو كنقليه وكنطحنو، كنضيف عليه شويه ديال القرفه وشويه ديال ماء الزهر. عندي تقريبا واحد 400 غرام ديال اللوز، بين 300 حتى 400 غرام ديال اللوز. وهنايا غادي نجيب واحد السيركل وغادي نعمر فيه.
المهم هنا كنقطع دوك الجوانب ديال الورقه، لاننا في الاخير غادي نقطعوهم، يعني ما غاديش من الاحسن اننا نقطعوهم في الاول وغادي نديروهم من الداخل باش هكا ما كنضيعوش بزاف ديال الورقه، وفي نفس الوقت ما كتجيناش الورقه ديالنا فيها الورقات يعني بزاف وما تجيش ثقيله. الا بغيتي ديروا جوج ورقات راه تقدروا ديروهم. هنا كنضيف اللوز، انا كما كتشوفوا اللوز راه ما كنطحنوش بزاف باش هكا كيجي لنا زوين صافي. وغادي نضيف الدجاج، يعني الدجاج اللي كنكونوا فرتتناه في الاول او تقطعوه بالمقص، من الاحسن انكم تقطعوه بالمقص باش هكا كيجي لكم يعني مقطع مزيان. صافي هنا راه كنعمر مزيان وكنجيب ديك التغميره ديال البصله والبيض كنضيفوها حتى هي من الفوق، وكنحاول انني نضغط مزيان بالايادي ديالي، عفوا بالاصابع صافي. وغادي نبقى نجمع الورقه بحال هكا، واذا بانت ليا الورقه زايده كنقطعوها باش هكا ما كتجيناش فيها الورقه زايده. صافي كنضغط مزيان وكنقطع الورقه الزايده. انا ما كنستعمل لا بيض لا طحين لا حتى شي حاجه، كنجمعهم غير بحال هكاك. المهم نتوما الا بغيتو ديروا الطحين ولا ديروا البيض كيبقى لكم الاختيار، انا كنخدم بحال هكا. المهم انا هذه هي الطريقه ديالي باش كنخدم. صافي غادي نعاود معكم وحده ثانيه. المهم غادي نعاود معكم وحده اخرى وغادي ندهن بالزيت. انا وريت لكم هنا الزيت اللي كنخدم به. انا هنا هاد الزيت اللي كيقطر من داك البصله والبيض كنخليوها، كنضيفوا عليها الزيت، يعني كنزيدوا عليها الزيت من الفوق به باش كندهنوا، باش هكاك ديك الورقه كتجي لنا بنينه، ما كتجيناش مسوسه، كتجي فيها ديك المذاق ديال الدجاج والملحه. صافي وغنستمر بنفس الطريقه. كندير اللوز، وما قلت لكمش في الاول راني درت شويه ديال السكر كلاصي مع اللوز، كيبقى لكم الاختيار يعني شحال بغيتو يجي لكم حلو، ولا يعني ديروا بزاف ولا غير شويه. صافي هنا كنضيف الدجاج وغادي نجيب شويه ديال البيض والبصله. هنا راه هاد البسيطلات انا درتهم يعني عامرين، نتوما الا درتوهم يعني صغارين غادي يخرجوا لكم كميه اكثر. صافي وغنستمر بنفس الطريقه، كنضغط مزيان صافي وكنجمع الورقه وكنقطع الا كانت شي حاجه زايده صافي، وكنضغط مزيان وكنحيد السيركل. هانتوما راه ما كتحتاجوش انكم ديروا لا بيض لا طحين لا حتى شي حاجه، راه كيلتصقوا من بعد ما كيطيبوا. صافي هنا غنستمر بنفس الطريقه بعد ما كملت الكميه كامله. هنا راني دخلتها للكونجيلاتور يعني باتوا ليله كامله في الصباح عاد باش غادي نطيبهم. ومن بعد ما كنحيدهم من المجمد مباشره كندهنهم بالزيت او الزبده على حساب يعني اللي بغيتو نتوما، الزيت ولا الزبده، او تخلطوهم بجوج وكنثقبوهم بواحد العمود ولا بشي حاجه باش هكا ما كيطرطقوا ليناش في الفرن. وهنا من بعد ما يتحمروا مزيان يعني كنخليهم كيطيبوا على خاطرهم. من احسن انكم يعني ديروهم في الفرن يكون ناقص بزاف. انا كنديرهم في الفران يكون مهيل، كيجيبوا ديك ساعه 3 ساعة وربع ولا ساعه ونص وهما في الفران كيطيبوا. يعني من الاحسن انكم تخليهم يطيبوا على خاطرهم باش هكا كتجي لكم الورقه طيبه وما كتجيش لداخل يعني خضراء وكتجي مقرمشه. صافي هنا راه كندهنهم بالعسل. انا يعني كنجيب واحد الكميه معقوله ديال العسل وكنديروا لهم من الفوق باش كيتشربوا داك العسل، كتجي الورقه مقرمشه وكتجي بنينه في نفس الوقت. صافي هنا من بعد ما كندهنهم بالعسل مزيان غادي نمروا باش نزين هاد الميني بسطيله. وبالنسبه للتزيين راه كيبقى اختياري. هنا راني صايفت معكم في الاول صحاب اللي كيصور ما تصورش. المهم هنا راه درت اللوز مطحون، وهنا درت النوغا ديال الشوفان في الوسط وزينتها بواحد نصف قرقعه. والشكل الثاني غادي ندير له لوز ايفيلي هانتوما. المهم انا ديك الدجاجه راه خرجت لي 20 حبه، اي بالاحرى 21 حبه بالضبط. يعني هادو ميني بسطيلات، الدجاجه اللي كتكون فيها 3 كيلو او 2 كيلو ونص، المهم تقريبا 3 كيلو ديال اللي في الدجاجه راه كتخرج لكم 20 حبه. كيكونوا بهاد يعني كيكونوا بحال هكا صغيورين او متوسطين ماشي صغار بزاف. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالهم بعد ما كنزينوهم باللوز. وهنا هادو زينتهم بالنوغا وشويه ديال الكركاع من الفوق. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كنتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم، وكنشكركم بزاف على المشاهده، والى فيديو اخر ان شاء الله. بسلام عليكم، خليتكم على خير.